عسلامة عسلامة، مرحبا بكم في Cooking with me. اليوم عملت لكم كسكسي بالعصبان بنين يشهي، نودكم ولا نشهيكم. شوفوا محلاه، شوفوا كقرن الفلفل ما شاء الله، شوفوا العصبان كيفاش طايب ما شاء الله في حقه، وكا حبيت وريته لكم. شوفوا ما شاء الله وتبارك الله. تابعوني بتشوفوا المقادير والطريقة كيفاش طيبته. نحطوا الزيت، يسخن، ونحطوا قرون الفلفل يتقلاو، نكملوا نقليوهم. لهنا الفلفل نتاعنا تقلي، طيب نحيوهم. باش نحطو توا الفلفل الاحمر والطماطم. باش نحطو الفلفل الاحمر والزيت هكاكا مازال سخون، راهو يسيب مطعم يولي كيف الفلفل الشايح. انا ما حطيتش برشا خاطر الفلفل الاحمر تاعي حار. نحركوه وفيسع نحط وراه الطماطم باش ما يتحرقش. باش نحط 3 مغارف طماطم مليانين، هذه المغرفة الأولى، هذه المغرفة الثانية، وهذه المغرفة الثالثة. ونحركوا بالكدا بالكدا بالكدا. بس. وتوا نحطوا الملح ونحطوا كعبة بطاطا وكعبة البصل. راهو الكسكسي بالعصبان ما يجيش بالخضره، معناه خاطر العصبان déjà هو فيه الخضرة وفيه اللحم. الحمص، ونحطوا كعبه البطاطا، ونحطوا البصله، وبالطبيعه نحركوا شوية باهي. وتوا باش نحطوا العصبان نتاعنا. هذم عصباناتنا، شوفوا باش نعمل لهم l'astuce. هذه راهي مهمة برشا باش نقبوهم، باش هكاكا يسيبوا هما المطعم نتاع الفاح اللي فيهم في المرقه نتاع الكسكسي، وهكاكا تزيدها بنه على بنه، وباش زاده اللحم والكبده يطيبوا بالكدا بالكدا. هذه المرقه نتاعنا هايكا. توا باش نحط الكسكسي يفور عليها. انا عندي كسكسي مفور، معناها باش نعمله تفويره واحدة، باش نزيدو تفويره واحدة خاطر هو مفور من قبل. هنا ها هو الكسكسي حطيته باش يفور، سقيته بالماء من الاول وحطيته باش يفور تفويره واحدة كما قلت لكم، خاطر انا الكسكسي ديالي هذايا déjà مفور. واللي عنده كسكسي نتاع الشارع بالطبيعة لازم يعملوا تفويرتين. لهنا الكسكسي نتاعنا ça y est فور، والمرقه ça y est طابت، العصبان طاب. توا باش نفرغوه ونسقيه ونوريكم الطبق النهائي نتاعو. والريحه ما شاء الله، نودكم ولا نشهيكم. وهذايا الطبق نتاعنا النهائي نتاع الكسكسي. شوفوا ما شاء الله، هذه العصبانه قسمتها في اثنين باش تشوفوها من داخل كيفاش هاكا. وجربوه واكتبوا لي رايكم في التعليق. وصحة وبالشفاء وشهية طيبة. وما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.